أوساط سياسية وشعبية لبنانية أعدام رجل مصري والتمثيل بجثته عقب اتهامه بارتكاب جريمة قتل أودت بحياة 4 أشخاص بينهم طفلتان لم تتعديا 10 سنوات، وذلك أمام أعين رجال الشرطة في بلدة كترماية جنوب شرقي بيروت. هذا وطلب الرئيس اللبناني فتح تحقيق والاقتصاص من المتورطين في الواقعة. طالبوا الدولة بتنفيذ حكم العدالة فنفذوها على طريقتهم الخاصة. أهالي بلدة كترماية في جبل الشوف اللبناني هالتهم الجريمة التي اتهم بارتكابها شاب مصري بحق 4 من أبناء البلدة بينهم طفلتان لم تتجاوزا السنوات 10، فقاموا بالانتقام والثأر منه حين أحضرته قوى الأمن لتمثيل الجريمة. قبل ما يجوا يحاسبونا على الفعل اللي انتفضت عليه ضيعة كاملة من 12 أو 14 ألف نسمة بعلم ضيعة، ويحكوا بشرعة حقوق الإنسان والتنكيل بهيدا الشخص، يجوا يطلعوا على شرعة حقوق الإنسان وحقوق الطفل اللي ارتكب بحق طفلتين عمرها 7 سنين وطفل عمرها 9 سنين. وأظهرت لقطات مصورة للحادث كيف قامت حشود الغاضبين بتعليق جثته التي كانت تنزف على عمود للكهرباء لمدة حوالي نصف ساعة وسط هتاف وزغاريد النساء. وبقدر ما هزت الجريمة التي اتهم بارتكابها المصري محمد مسلم الرأي العام اللبناني، جاءت عملية الثأر منه بطريقة لا يقبلها ضمير ولا تقرها الشرائع السماوية والإنسانية. تفهمنا لمشاعر الضحايا ما ممكن تسمح لنا انه نبرر او نقبل بالجريمة اللي حصلت. الحادث الذي لاقى اهتماما واسعا من وسائل الإعلام المحلية والعربية أرخى بظلاله على المسؤولين في البلاد، ما دفع بوزير الداخلية إلى استدعاء المسؤولين الأمنيين مطالبا بفتح تحقيق فوري لمعرفة مكامن الخلل وسط دعوات لمعالجة الموقف بروية وحكمة. أتمنى أن لا تكون بلدة ضحية، وهذا الموضوع مش أمثولة لازم أن تحتذى فيها في البلدات الثانية طبعا، بس مطلوب أنه تكون اللي حصل عبرة للمعتدين. في وقت انتظر فيه أهالي هذه البلدة العدالة بهذه القضية قاموا بالاقتصاص من الجاني على طريقتهم الخاصة، ومعه أخذ الدليل والدافع الذي يقف وراء هذه الجريمة. من بلدة كترماية في إقليم الخروب، عدنان غملوش، العربية.